Re salut شيرات، désolée على الانقطاع. سلام سلام سلام، سمحونا رحنا ولينا بالسلامة. سلام يا سلام. شيرات وراكم bon، مش قاش تقولوا لي كاع باللي رقدتوا ولا منا ولا غدوه السبت، ما تحشوليش كاع، نقبلكم كاع تجوا عندي في ال live كاع تشوفوا واش رانا جايبين لكم، تشوفوهم portés. اللي ما شريتش مرحبا بها، خاصها حاجة وما كانت شايفتها ولا ما كانت شايفتها portée اليزيتي، رانا نلبسوكم في les modèles وتشوفوهم كي يجوا portés. هادو c'est des robes حجاب جبتهم لكم، راه عندي ما جبتهم لكم، حطينا اللي حطينا وبعنا اللي بعنا وبقى لنا اللي بقى لنا، sinon ما وريتهم لكمش كاع portés كي يجوا، ما لبسناهم ما حطينا les photos ما والو، ما كنتش حاطه تصاويرهم، ما كانش عندنا الوقت باش on se prend en photo، وثاني ما كانش عندي الوقت باش نلبسهم لكم في ال live. شوفوا البنات شو ولا يجوا باينين زعما، غير فتهم في ال centre ديك خطره بانو، juste ال live هود اللي وريتهم فيه، وريتهم غير خطره وريتهم تخريه تاع بوخفيف، parce que كاين اللي يقولوا لي لا ما شفناهمش ولا، وريتهم تاع بوخفيف. شوفوا البنات هاد la robe حجاب فيها حزامها، تقدري ديري حزام تقدري ما ديريش، c'est au choix. شكون نتيا؟ انتي اللي sacrifier بك الله غالب. عطيت شي تليفون ازاي باش عمليته باش نخدمو خدمتنا. Merci pour les cœurs empreinte étrange empreinte، merci beaucoup pour les cœurs ma chérie. شوفوا الشيرات رانا نوريكم في les modèles، غادي نولي نلبس لكم ثاني حبه ونوريكم les couleurs في يدي. صاي الشيرات ما تهضروش معايا في نفس الوقت. هاد الشيرات هاكي هيا تشوفي بريستيج كي تخرج تدير عقل قبل العين وتغطي الكاميرا. ربي يبارك دائما تالقكم. Merci beaucoup حبيبتي ربي يحفظك. عطيني تشوفي les couleurs تاعها نوريهم لهم. Oui فوتي دوك هبطي. شوفوا البنات، شوفوا la coupe تاع la robe. قلت لكم هذه ديك النهار كي قعدت نوري فيها قعدت نقول باللي هاد la robe elle est tellement simple ما فيها والو، c'est que كي تلبس تبان. كيما شوفوا هاد اللقطة هنا تاع les épaulettes، شوفوا في les épaules هنا دايرينها شوية bouffante عندكم. تسمى هاد اللقطات ما يبانوش الا كي تتلبس في ال cintre، ما يبانوش هادو les détails. شوفوا même ال col تاعها جاي مبلع d'une manière كلي بغا يولي col officier ما ولاش. عندكم البنات شوفوا جاي طالع شوية على le cou، فيها الحزام bien sûr باش يبينها، وفيها le volant من تحت عندكم ال volant تاعها، فيها ثاني la doublure. ها ما تحسوا لابسه لا هادو نلبسهم non راني على هادو. OK اقعد دقيقة نعبر. شوفوا الشيرات فيها le fond de robe تاعها، هادي لاصقه معاها هاد la doublure، وهادي c'est de la soie. La soie تجي كيما حنا نقولوا رقيقه بزاف، ما يقدروش يديروا كاع une robe en soie parce que تجي تبين كو تعرفوا. تما la doublure تاعها وجاية من الفوقه ب la soie، c'est de la vraie soie البنات. La soie c'est-à-dire une robe complète تقدر بها تكبشيها في يديك هكا تعرفوا la soie، ماشيش tissu واقف داك اللي يجي كيما حنا نقولوا خشين. ها يعطيك الصحة تجي رهيفه بالبزاف. شوفوا je l'ai mariée مع هاد ال sac وهاد le sabot، je sais pas normalement راه يبان لكم، هيبان. بقيت لنا الحبة التالية sabot في هاد la couleur، بقيت لنا dernière pièce في ال pointure 41. شوفوا البنات sabot هذا جاي plat، دوك نوريكم بعدا كاين ال talon تاعه و sac ه ثاني bleu على حسابه. هذا c'est un ensemble ماريتها لكم، بانوا لي بلي les couleurs يجو في رحبه donc لبستها لكم معاها. بقيتنا la pointure في 41 في ال bleu، وعندنا كيما كيفاه في ال multicolore باقي لنا فيه quelques pointures تاني كبار. شيرات اللي عجبتها حاجة شافتها في هذا ال live ولا في كاع les lives تاعنا دير عليها une capture وترسل لنا في الميسنجر. البنات بارطاجوا لنا ال live ال maximum، نبريزونطو روحنا les nouvelles abonnées اللي ما يعرفوناش. معاكم مدام بريستيج، مدام بريستيج حالت لكم حانوت في وهران العقيد لوتشي en face Palais d'Or. راه عندنا la boutique تاعنا باينة Alucobond noir ومكتوبه بال doré، مكتوبة بال doré. اللي بغات تجي عندنا مرحبا بها، sinon رانا دايرين خدمة التوصيل، نوصلوا لكم الشيرات. à domicile، ثم هنا تسكني في وهران وما تقدريش تجي عندنا للحانوت نوصلوا لك. تبغي تجي عندنا روحي، مرحبا بك، راه حانوتنا باين، رانا حالين 7 jours sur 7، 7 ايام على 7 ايام، حالين كاع العام، ما كاش كيفاش ما تلقوناش مبلعين، ما نغيبوش عليكم، وحالين لكم من 10h30 حتى ل 11h30 minuit. مرحبا بخواتاتي. hors ولايه، مانيش نسيتكم، كاين توصيل حتى باب الدار، نوصلوا لكم وين ما تكوني. الا بغات ما تسكنيش في la ville نيشان، تسكني شوية hors ville، ويوصلوا لك à domicile. وال hors territoire national، bien sûr، خواتاتنا تاع الغربة ما نسوكمش. جزائرية تسكني في الغربة ولا tu es une étrangère تاني، مرحبا بكاع المراة وين ما كانت وما كانت صفتها، نتعاملوا معكم كاملين. تسكني في un pays واحد اخر خارج الجزائر ونوصلوا لك. voilà، رانا في وهران، العقيد لطفي، en face Palais d'Or، حالين لكم محل بلا ما محلين لكم الفروع partout dans les ولايا، غادي ننتشر كي الجراثيم هاك partout ان شاء الله باذن الله. sinon الشيرات، راه كاين les couleurs في هاد la robe. البنات، هاد la robe la taille تاعها elle est standard، سما تلبسني انا، تلبس وحده اقل مني. voilà، علاش؟ بلوك سرحيها حميد، سرحيها. جيبي، عطيني la bleu، la verte. البنات، ها la deuxième couleur تاعها. قلت لكم باللي la robe elle est simple، كي تلبسيها اللي تولي fantastique. البنات، elle est magnifique. شيرات، كي نقول لكم magnifique، انا ما نجيب لكمش les robes تاع زعما هكا شوية شوية ولا، نجيب لكم les robes شابين وشابين بزاف، فوقها نزيدوا بزاف. شوفوا الشيرات، هذه في ال vert بال volant ثاني. شوفوا هذه غير كيما كيف عليها، ما بغيتش نلبسها لهم، فهمتوا؟ c'est juste les couleurs اللي راهم يتبدلوا. غادي كي تلبس تولي تبان غير كيما هذه، juste هذه rose بال bleu وال orange، وهذه vert بال vert pistache وال bleu. البنات، les couleurs اللي راهم باقيين لنا هادو les trois، غادي نزيد نوريكم une troisième couleur كيما هادي، تجي تاني مع هذا ال sac ومع هاد ال sabot اللي راني لبسته. الشيرات، voilà، هادي وقيلا هي دلوقتي. OK يا بصح وجهي وجهي الجميل. هذه ما درتيش عليها. طالعها صبع، قالت لك بعدين بعد معلمه تهدر. شوفوا الشيرات، voilà، ها بصح نولي غادي وجهي يبان، مانيش باغا نولي وجهها. شيرات، ياك راني نبان بلا ما نولي كاع. شوفوا les manches. هي لا. واخا قالت لي يقول لك. شو؟ بصح شوفوا الشيرات، غادي نبعد لكم شوية. شوفوا، بالك هي مطلمسه مسكينه، ماهيش تشوف. مدارون، انت تليفونك مطلمس، زيدي في l'éclairage كلشي يبان. الشيرات، هاي دي la troisième couleur تاعها. شتو انا وجهي ماشي يبان هنايا، عندكم الشيرات كلهم بعد à l'aise. شوفوا البنات، شوفوا خواتاتي la robe. la فوتي بغيت بحح في ال live. شوفوا الشيرات، les manches تاعها جايين ينحزموا. شوفوا في هاد les couleurs، j'ai trop aimé. بصح هادي باقي تسنى حبه تاليه عليها، ما بغيتش نلبسها لكم زعما. شوف الشيء هذيك فهمتها. شوفوا البنات، هاد les couleurs تاني elles sont super jolies. هادو c'est des couleurs d'été، فهمتوا؟ هادو الوان صيفية تلبسيها في الصيف في وقتها. شوفوا الشيرات portées، ولا بغيتوني نزيد نلبسهم لكم ماشي problème، رانا غير قاعدين تقولوا لي لبسي نلبس، mais راهم باينين صاير رانا لبسنا زعما un modèle تما تبان portée كيفاش، غير les couleurs اللي يتبدلوا كاع فيهم ال volant من تحت كاع يتبلعوا. بالحزام هنا في اليدين، فهمتوا؟ la coupe c'est la même، les couleurs يختلفوا. الشيرات هذه باقيتنا حبه تاليه، تالي زهرو عالي. شكون مولاتها؟ الى عجبتك ديري capture سيداتي وبعتي لنا. sinon غادي نروح نلبس لكم un autre modèle، راه كاين des modèles شابين بزاف، اقعدوا قارعوا لنا. دوك نولي لكم entre-temps فوتي، entre-temps شيرات بارطاجوا لنا live وما تروحوش، قعدوا قارعوا لنا، on est là، on est là pour vous. بارطاجوا لنا live شيرات. يا بنيتي bloque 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 bloque، هضره ما تعجبش غير bloque. شوفوا وحده تقول لي هذه تاع نقصي الهضرة وكاع، غير قرعي روحك. بنت بشكري بنت، هادو صحابات نقصي الهضرة وكاع. شوفوا ما تجي تفتي عليا، ما توري لي انا كي نخدم لا كي نهضر، لا ال live تاعي شنقول فيه، لا نقص لا نزيد. بغيتي تتفرجي اختي، اصلا quand tu fais une remarque ما ديريهاش de cette manière-là، parce que انت غادي نقولها لك وغادي نبلوكيك. ما نقولوش كيما هكا، on fait pas la remarque de cette manière-là، فهمتوا؟ هذه الاولى. ثانيا le live obligé يكون de cette manière et c'est ma page، انا حره كيش نبريزونطي. بغيتي قعدتي وتفرجتي تبارك الله، ما بغيتيش ما عندكش الوقت، مانيش شادتك بالسيف، روحي رقدي، غدوه ان شاء الله ال live يكون enregistré وتفرجيه. mais باش ديري commentaire كيما هاك غادي تتبلوكي. انا زعما no chance باش تصدق لك معايا تاع تهضري هضره ماشي شابه ونقراها ونفوتها. اصلا c'est pas une remarque à faire، كنتي قادرة تهضريها d'une autre manière. OK sinon البنات on est positives، نهضروا هضره شابه، نبريزونطو لكم سلعه شابه. même وحده هي باغي دير une remarque، نتقبلوا les remarques ولا النصائح تاع كاع الناس، mais la façon اللي تهضروا بها il faut calculer شنو نهضروا وكيش نهضروا. c'est bon البنات، commentaire ما يعجبنيش نبلوكي direct، وهذه هي. وكي نبغوا نديروا ملاحظة avec la gentillesse، قال لك اللسان الحلو ترضعه البيه مروقيه عيب، فهمتوا؟ ما جاياش نهضروا بهاد الهضرة نمرقوا او الفاظ سوقيه وكاع. صاي هادو الصوالح ماشي هنا، كي تكوني مدابزه ولا هضري ب façon méchante، حنا انا غير نوريكم وانتم راكم غير تشوفوا. شو شو فوالا غير نبغيها شيرات، قعدوا قالوا لنا رانا جايين. عطيني نشوف حاجة ياك روحي شوفي روحي نص معليش باش تعاود. انا جبت même pas est-ce que لا طايره تخرج لك غالي انا اها انا مولات الشي مفضليني بلا bannière هي bloquée c'est la شوف عندي بكري bannière دروك ولا نطيحو بلا طيب ما تعاوديش ولا هادي ما باقيناش les couleurs. هادي مكانش la deuxième couleur كملت، وهي تاع ماشي la deuxième فيها هذاك ال bleu bleu بال orange وهذاك اللي فيها ال col. هذيك كان فيها ثلاثة تاع les couleurs كملوا كاع les couleurs صغيرين. شتي خسارة ما تصورتيش بيهم. لا ما تصورت بيهم ووريتهم البوسيت dommage ما وريناهم نور وريناهم جوج. شتي عرفتي ما كتبش قلعيني تيا علشين. المهم كلشي ولا ال sac اللي كان في اللعب، كلشي ولا داك ال sac. انا كي شوفي ماشي امن بلي ربي يحب imagine كباتك لا انت طموشين. عطيني حاجة ال sac صح هذاك transparent لبسي وين فيه transparent هذاك talon papillon ماشي talon papillon transparent اللي منا هذا هذا لا خصه وراها la deuxième راهي مغبوره بزاف. كليتي البيتزا عجبتني ضربتي على قلبك. راكم بين ايدي امنه، راكم على البلاط بالعربية. هذا جميل جميل صح. انا جاي لك معك. Alors on est de retour الشيرات. هاني وليت لكم ثاني موديل غير هو genre الخياطة غير هي، Mais tissu تبدل carrément. J'espère برك la mule اللي راني لابسها ال sabot راه يبان. عطوني تليفوني الزوج نتبع به please. ها لا، genre le dessin تاع le tissu ماشي. جيبي جيبي حاجه. شي. انا ما قادرش نبلوكي وحده ولا واحد. شوفوا الشيرات، هادي هاكي. شوفوا البنات باش نشوف كي بعد est-ce que راني نبان ولا لا. C'est tout الشيرات، شوفوا. C'est vrai، ما كانتش تبان. شوفوا البنات، راني لابسه une très très belle mule. نزيد نبعد لكم شويه. La mule هادي elle est trop belle. شوفوا كي جاية pointue. شوفوا هاد la mule شيرات اللي راني لابسها تجي مع كاع les robes، جاية standard. Sinon تقدري même تلبسيها مع الاخر، مع جلابه ولا مع ملايه ولا مع، c'est comme vous voulez. جاية transparente، جاية standard، تتلبس مع plusieurs choses. واه، شوفوا الشيرات، هادي جاية standard كيما قلت لكم. كي نقول لكم standard، ça veut dire تجي تلبس من حتى standard، ça veut pas dire تلبسك ولا كنتي بزاف سمينه ولا كنتي بزاف ضعيفه. Non، نقولوا à partir de 38، تلبسك من 38 حتى ل 46. شيرات، انا نلبس 44 46، راها جايتني شوية كبيرة عليا. تما تزيد تقدر تزيد تلبس اكثر مني. عندكم في الزنود هنا راها جايه. انا عندي زنود الله يبارك، انا زنود عندي زعما بكثره. تما وحده عندها زنود اكثر مني وسمينه عليها، plus forte que moi، تجيها وتلبسها. البنات الثاني فيها doublure، فيها les volants من تحت. Tissu تاعها c'est de la soie. La matière ما تبدلتش، la matière du tissu ما تبدلتش، بصح الرشمه ولا ال dessin تاع le tissu تبدل. شوفوا la coupe ما تبدلتش. ثاني les manches هنا شوميز. شوفوا le col ثاني شوية طالع، ما هو officier، ما هو un col normal. شوفوا le bombé هنا في الكتاف ثاني. بارطاجوا لنا ال live شيرات، بارطاجوا ال live، ما تخلوش يهود. لميا لميا، bonne nuit. كي تبعدي خير. واه نبعد عليه، لا كنزيد نبعد لكم اسيدي. ها c'est bon شيرات، راها تبان لكم bien. هاكي لعبوا حريمو مسكينه. كنت قاري نجيبه لك. لا تمنيتي. شوفوا البنات، هذه قلت لكم باللي جاية standard، تلبس من 38 حتى ل 46 46. شوفوا شيرات، elle est trop belle في لبستها وجاية présentable وجاية تشارمي وجاية تقدري ديريها en étant hijabiste. الا ديري حجاب، si tu es voilée، تقدري تلبسيها. Sinon تقدري ما ديريش ثاني الحزام، فهمتوا؟ Par exemple كاين اللي وحده ما تبغيش باش تتحزم ولا تكون عندها des formes، و سبحان الله on est libre، كل وحده حره. الحزام ينقلع ويندار. Voilà، غادي نقلعها لكم. ها ما كان لا وين يدخل لا والو، تسمى ما تكونيش دايرة ما تبانش باللي الا كنت تلبس بحزام ولا ما كانش. Voilà، ها le modèle بلا الحزام. شوفوا الشيرات مستورة غير لاباس. شوفوا جاية عريضة الشيرات، وتبغي ديري حزام ثاني راكي حره طليقه. شيرات، للتذكير le détail اللي toujours نقوله ونعاوده في les lives تاوعي كاع من اللي نعقل على روحي حليت la page، راني نقول فيها باللي عندنا خدمة توصيل في les 58 ولايه. هذه الاولى. و le deuxième détail، حانوتنا راه في وهران، العقيد لطفي en face Palais d'Or. اللي بغات تجي عندنا مرحبا بها، واللي ما تقدرش تجي عندنا حنا نجو عندها ونوصلوا لها. عندنا la livraison à domicile، سواء هنا في وهران par exemple ما تقدريش تخرجي، عندك des responsabilités، عندك ولاد ولا ما تقدريش déplacer، حنا نجو عندك نديبلاسو لك هنا في وهران. ولا hors ولاية كذلك نجيبو لكم ولو ما تسكنيش في la ville. Voilà. الشيرات غادي نبدل لكم le modèle ونروح لكم الموديل اخر. قعدوا قارعونا، بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش يهود. Je suis de retour بالخوف، غادي نعاود نولي tout de suite. Je serai de retour ان شاء الله. مرحبا بالي. لا. لا لا، جبتها. حيا ان شاء الله. نعرفوا واش دار. سهلة نقولوا. شنو ندير شوية تحقيق. صحيح تخلي التليفون داير ثاني الاخر، هذا نفكر داير ثاني تشارج. قلت لي قال عندي ما تشارجي. كجامع ربط. جي معاها تقولي الي صندوق ساكي موب. اه oui، ساكي. فهمتي، صعيب باش راح بيك بيبي. كيفاش كبير؟ بيشوش. شو؟ بيشوش بيشوش. هكا هذا حطيه. ها. تبوكي. باش مع ساكي. هو الكواليس. انا كنت تلقطت. لويس لويس ياك لويس لويس هذه مليون لويس روحها روحها. انا ناس. جلدة شوفوا شيرات. شوفوا شيرات ليكي ليكي بعيدة. الصباح. صحيح خلينا نكملوا ال live. شوفوا الشيرات، لبست لكم موديل واحد اخر. شوفوا الشيرات موديل تالي، هذا الثاني كان عندنا فيه 3 ولا 4 couleurs، بقيت لنا هذه la dernière couleur. شوفوا البنات جاية style واحد اخر، جاية بال col. شوفوا راكم تشوفوا في ال col، col chemise و les manches شوفوا فيهم لاستيك ماشي كيما الاخرى. الاخرى هنا تنحزم. البنات بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوش يهود، s'il vous plaît partagez le live، ما تخلوش يهود باش نوروكم les modèles. هادو les modèles كاين اللي راه خاصها هاد style ولا راها تحوس عليه. شحال من خطره نتلاقاكم حاطين في les groupes FBI ولا les groupes هادوك اللي تاع الشيرات، هاد le style وين نلقوه، هاد le style، هادوك les styles انا يكونوا عندي des fois نطاقي روحي، des fois ما نطاقيش روحي parce que ما نكونش حاطاته، ولا نطاقي روحي تدخلي تحوسي عليه ما تلقيش. علاش des fois نقعد نتفكر نولي نقول يا هذا ما حطيته لهمش. تما partagez le live باش تنفعوا خواتاتكم اللي ما طلع لهاش يطلع لها، واللي ما بانوا لهاش ملبوسين يبانوا لها. Voilà كاش وحده راها تحوس على هذا le style هذا اللي trop beau تاع هذا الوقت. شوفوا الشيرات بال volant، هذا ثاني فيه la doublure تاعه. شوفوا la doublure هذا normalement قصيرة، la doublure تاعه هذا قصيرة شوية تما ما قدرتش نوريها لكم. المهم فيه une doublure، فيه volant جاي col chemise مع c'est une robe chemise، هي فيها كاع les boutons من الفوق لتحت. راني ماريتها لكم مع هاد le sac، هاد le sac جاي همي قيمة. الا انت دايرة حجاب الشيرات تقدري ديري le voile تاعك à l'aise، tu peux le mettre. الا tu n'es pas voilée ثاني تلبسيها à l'aise. تبغي تقلعي الحزام تقلعيه، دوك نوريها لكم portée بلا حزام، تبغي ديريه c'est au choix. C'est bon البنات، هادي ثاني les tailles تاعها جايين standard، تلبس من 38 حتى لل 40 40. تلبس اكثر مني هادي. شوفوا البنات تلبس 40 بصح 46 pas fort، pas fort، je dis bien pas fort. شوفوا البنات هذا ال sac تاعها، شوفوا la mule اللي راني لابسها راها تبان la mule. شوف شوفوا الشيرات la robe portée. La mule اللي لابستها تبغي تماريها مع sac، تبغي تديها وحدها، تنباع وحدها. C'est bon شيرات. ودوك نوريكم la robe portée بلا حزام. شيرات بارطاجوا لنا ال live. للتذكير c'est boutique Madame Prestige البنات، كاينه Madame Prestige غير وحده وربي واحد متواجدين فيها. انا العقيدات في en face Palais d'Or. بلا ما ولينا بزاف، بلا ما حليت لكم بزاف بريستيجات، تما رانا متواجدين في وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or. عندنا une seule adresse وعندنا التوصيل في كاع les ولاية à domicile. شيرات اللي بغات تتواصل معنا نرسلوها حتى للدار، واللي تسكن خارج الجزائر كاع ما تسكنش كاع في l'Algérie نبعثوا لها ثاني مع DHL ولا EMS. Voilà البنات رانا دايرين لكم كاع خدمات التوصيل باش ما كاش كاع اللي تشوف حاجة من عندنا وما تقدرش تشريها. تما تشوفي حاجة تقدري تشريها وتوصلك à domicile ولا توصلك مع DHL EMS الا كنتي hors territoire national. Voilà la robe بلا الحزام شيرات، une très très belle robe البنات. هذا ال tissu تاعها c'est de la soie، هذا c'est de la vraie soie. كي تجو déjà اللي راه يبان في الاخر، راه يبان في الكاميرا، mais كاع اللي ما تعرفش ولا حتى تمسه كي تشريها تعرفي بلي c'est de la vraie. Sinon البنات ما راهش باقي لنا les couleurs فيها، راه باقي لنا une dernière couleur les tailles standard. غادي نروح نلبس لكم حاجة واحدة اخرى ونعاود نولي. قعدوا معنا، بارطاجوا لنا ال live، كثرونا les j'aime و les cœurs. شي تقولوا لي الا عندكم في les emojis هذوك اللي عندكم j'aime و les cœurs واغضباني كاع، الا كاين معاهم une étoile، الا كاين une étoile ديروا لي هذيك l'étoile البنات. دوك نعاود نولي لكم. J'arrive. معي لا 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 باش نبداو. هذيك orange Oui oui جينا كاين ال هاتي تحلي تقريبا جات حلوة. انا قناة هالمانك هذه اللي طلبتها. تعرفي نشوف وينها؟ هي تقدري تعطيني هذيك صح ماذا باش نكتب صح هذيك والله عطيني جايبين هذه واه هذيك وختها. اروح اروح جيبي معاها خوتها. البنات قرعونا رانا هنا. لا بعيد الشر. شوف كيف ايوا ديما تقلعش كاع ما تابوندونيش ديما غنسلكي تدخل تصرفها. هذه غير انا ممكن يكون ولا يتعرف. خد بيبي شكون هنا؟ البنات بارطاجوا لنا ال live s'il vous plaît فضلا وليس امرا. شنو هذا؟ ديري هاكا كون بستي ديري كيما خمار. شيرات بارطاجوا لنا ال live s'il vous plaît. لا راني عارفه اش باغي ندير، غادي نهود لك منه غادي اخرى. هذا شي تليفون اخر حاجة طاحت. تحمست بلعت. ندبر على شيرات بارطاجوا لنا ال live، ما تخلوهش يهود s'il vous plaît، ما تخلوهش ال live يهود لنا. شوفوا رانا نوريكم في les robes، رانا نروحوا بالخوف نعاودو نولو، ما رانيش نطول. غادي نحمر. شوفوا البنات هاد la robe Versace ثاني حجاب راها طويلة كاع. البنات هاد la robe normalement تلبس avec un bustier، انا من مانيش لابسه bustier مانيش باغي نوخر يدي. المهم elle est trop belle portée. هادي في الفيرزاتشي شيرات راه فيها les tailles. شوفوا الشيرات، هذه c'est une très très belle robe في ال Versace، elle est trop belle. دوك شنو ندور لكم، شوفوا ظهرها. هاي البنات، شيراتها فيها les tailles. فيها les tailles البنات. انا تلاقيت وحده لبستها شوية جايتني صغيرة، mais bon راه كاين les tailles تلبس حتى ل 46 48. شحال عندنا les tailles؟ شحال عندنا les tailles كيكا؟ هذيك هذه شفتيش راه كاين les tailles standard ياك. اما الشيرات هذه c'est une taille standard فالبنات. وهاد la robe تتلبس مع bustier شيرات. ما كنتش دايرت لها حساب، ما كانش على بالي بلي كي تلبس تبان كيما هكا. كنت عارفه بلي لقاها bustier mais pas autant، ما كانش على بالي بلي vraiment elle nécessite de bustier parce que محلولة بزاف. تما j'aurais bien aimé نلبسها هكا مع bustier، mais voilà انا كنت قستها وكملت وما عندناش الوقت. هي كي تلبس bustier تبان mieux، juste باش تشوفوها portée à peu près ça donne quoi. الا عجبتها شي حاجة دير لنا une capture او ترسل لنا في ال Messenger. شيرات غادي نكوبي ال live ونعاود parce que راهم كاتليني بال signal.